السلام عليكم متابعينا الكرام، تحياتنا لحضرتكم. كما عودناكم على الموديلات الجديدة والحصرية يوميا، جهز عندنا هذا الموديل يكون باللون الأبيض والتطعيم الأسود، يكون بهذا الشكل مختلف بالقياسات وبالمتانة وبالعمل. ارتفاع الكنتور 2.44 متر، يعني مو غرفة اقتصادية. الكنتور ارتفاعه مختلف عن الموديلات المنشورة حاليا، يكون ارتفاع الكنتور 2.44 متر. الكنتور الاقتصادي يكون ارتفاعه 2.20 متر، يعني هذا الموديل مختلف. سمك الغرفة الأمامي 5 ملم MDF بهذا الشكل.